خدت سنتين، وده تحدي اقتصادي كبير جدا واجهنا، ثم بعد كده الازمه الروسيه الاوكرانيه، ثم اللي انتم شايفينه دلوقتي على حدودنا المختلفه في مع ليبيا ومع السودان، وحتى دلوقتي مع قطاع غزه. وانتم شايفين النهارده الممر الملاحي اللي كان بيجيب لمصر تقريبا حوالي 10 مليار دولار سنويا، ده تراجع بنسبه 40 ل 50%.